اسمع كلامي عشان ده عرب. انتوا كم نفر؟ نفرين. لا لا يا زول، ده كتر مرة واحد. يا حبيبنا نفرين بس. امشي يا زول، دي ركشة انت قاعد توك توك ولا شنو؟ يا حبيبنا. هاي ماشيين سقط لقط. وهو بقى سقط لقط بعد شافه. قلت شنو؟ لا لا ولا حاجة، قلت لكم انتوا كم نفر؟ 6 أنفار. 6 أنفار بس؟ أشيلكم طوال يا زول. الركشة بتشيلنا لكن. يا زول لو ما شالتكم أشيلكم فوق راسي، أروح أركب. عليك الله شوف السجمان ده. يلا 3 2 1 اكشن. انت جبت كم في الامتحان يا ولد؟ يلا راح تاني 3 2 1 اكشن. ها ولد طلنا اجروا. يلا اخر مرة 3 2 1 اكشن. تعال يا ولد. ها يا ابوي، جيب الورقة بتاعك دي، انت جبت كم؟ اها يا ابوي جبت 45 من 50. خلاص تعال قف هنا. انت جبت كم انت كمان؟ يا أبوي جبت 2 من 50. قلت شنو؟ شكلي كده سمعتك غلط. أنا سقطت يا أبوي. جنى البريد بحنين سيدو، يا الله احفظوا لي. جنايا البشمو ركشة خمو. يا اخ عليك الله امشي يا اخ. اقف يا حرامي، اقف يا زول، انت ماشي وين؟ الزول ليه سرق تليفوني؟ ده كداب يا زول، ليه تليفوني انا؟ خلاص جيب التليفون ده وريني النمط، اللي حيعرف النمط معناه التليفون حقه. ها امسك يا زول. النمط هو 11 22 33. جربه حيفتح معاك. صح التليفون فتح. اجري يا زوز، انا ده اسالك سؤال يا اخي. اسال طوال يا زول. انت اللي شنو معنى تلبس هدوم؟ يا زول انت ما يخصك، انا عندي هدوم لكن بحب امشي كده. خلاص خلاص كويس، لكن زمم شنو العيال الصغيرين لما يشوفوك كده؟ يا زول ما في اي شافع شغال بي. وا ولدنا تعال تعال هنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا زول أنت شبح طالع من غبرك ولا شنو؟ مالك عريان كده يا زول؟ صدقتني هسه؟ والله الموضوع ده ما حيستمر اكتر من كده. لا بتضرب ليمون يا زول. ده اضرب للواد ترامب. الو شنو يا واد ترامب هوي؟ انت بعد توقف الحروب دي ولا فاهمك شنو؟ يا زول حروب شنو بتاع قلبك؟ الحرب في فلسطين وفي السودان. يعني انت عشان رفعت السودان من قائمة الدول الإرهابية قايل نفسك كده وقفت الحرب؟ يا زول قول دار الموارد بتاع السودان بس. شنو؟ توقفها قريب؟ حبيب أخوك. ظهري. ده شو ده؟ شنو جابني هنا؟ كان حلم. الساعة 7:29، باقي لي دقيقة واحدة. أكيد هسه أنا في حلم تاني. كده أشوف البنك في حلمي عامل كيف. السلام عليكم يا السادة. نحن مستنيين هنا أي زول عشان نسأله أسئلة غريبة. ممكن نسألك؟ طبعا ليه لا. يلا السؤال بيقول لك لو قابلك مجرم حتقدر تدافع عن نفسك؟ أكيد لا. خلاص تصرخي أي حاجة. لا طبعا، أنا من كتر الخوف حتجمد في مكاني. طلع كل اللي معاك.